واحد السلام عليكم، صباح الخير عليكم، لاباس نتوما مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا مزيانين وبخير ومرتاحين. اجبرتوني الله تساليت واحد الحصة ديال اللغة الايطالية. فطرت الفطر الاول، نعاود الفطور الثاني حيت جاني الجوع. ضروري نضربو شي 6 وجبات ولا 5 وجبات في النهار. واحد العصير درنا فيه سيدي، شنو درنا فيه؟ الحليب، درنا البنان، واحد البنانه، ونديرو واحد 5 تمرات الاولى. هاد العصير هذا تشربو تقهم، تبقى مخنوق النهار كامل. نديرو واحد 5 تمرات ها هما دازو هنا، مشاو 5 تمرات العظومه هنايا. نديرو واحد دانون، ما ديالش هاد دانون ديال مشماش هذا. وانا عندي خلاط جلاط، انا déjà في الطريق كنضربو يا مشماش يا تفاح، المهم déjà في الطريق الحلال كامل كنخدم، ما عنديش التشراط حيت الشهية مفتوحة. اضرب مع راسي شي واحد الحاجة. الكواغيط هذا ضروري فينا قاعدة، قد تكون عندك فلوس ما عندكش، ولفنا اللي حسوا الكاغيط بحال هكا. ها نسيكو يماه. نسينا الشوفان، نمشي نجيب الشوفان. ها هو ها الشوفان. اسامة بلاتي نديرو واحد شوية الشوفان بارك، تقريبا شحال 100 غرام. انا كندير والله ما كنعبر ما والو، كنعبر بعين. نهزو هاد بيع وشريه هادي. نهزو هاد بيع وشريه هادي. اجي دخلي هنا حيت لي ما عنديش prise. المهم نخلطو هادشي هذا هنايا، نخلطو هاد العالم كامل، واخا يتخلط في المعدة نخلطوه بعدا يدخل مريض. يا بسم الله. راني وندز على راني وجهك عليا بابا سيدي بابا. واحد الحاجة شتي الفرحة والسعادة، اقسم بالله علي العظيم اللي نديرها لراسي. ما كاين نتسنى شي واحد يجي يفرحني، السعادة كنديرها لراسي، الفرحة لراسي، نشط مع راسي ومولاها ربي. المهم ها العصير وجهك، هذا العصير هذا يدخل. جيت رجعت لكم المكان. انا البارح الله اللي جيت بالليل جاتني الحالة على الشعبي، اطلقت سيدي الكاويني. راني مريض راني مريض، داوي باقي جديد الوالد. ها هو يا عمر وانت يا الولي من كبار، ها يا الكاويني ويا الشاويني. راني مريض راني مريض، داوي جرحي باقي جديد الوالد. وهو يا عمر وانت يا الولي من كبار، ها ما بغيت نموت وما بغيت ختو وبغيت غير وحدو يا الوالد. ها هو يا عمر وانت يا الولي من كبار. المهم حنا سالينا البيع والشريه، نشربوا هاد العويصر هذا ونحاولوا نكملوا القراية. دابا قريت 2 سوايع، 2 سوايع 4 سوايع في النهار ماشي ساهل اقسم بالله. كيبقى يهضروا معنا بالايطاليه كنفهم كلمة وكلمه ما كنفهمهاش. المهم كامل كنتعلموا في هذه الحياة هذه. بسم الله. الله اقسم بالله خوتي العظيم والله تاع العصير هذا شنو نقول لكم فيه، بحال كضرب ال Red Bull، شي 5 د ال Red Bull ولا ديال ولا داك énergie، على الله لا فيه شي مذاق مع البنان وداك. دانون د المشماش والتمر والشوفان. اقسم ناقصه غير بيضة ما درتهاش، ما تسالى لي البيض. كيف ما قلت لكم، الانسان يحاول يدير الساعة على راسو، خلق السعادة راسو، ماشي ضروري تسنى شي واحد ولا شي طرف. على ما كان هو راه ما تكملش الحياة. هكا الحياة، الانسان خصو يعرف كيفاش يخلق السعادة لراسو بحاجة بسيطة، ماشي ضروري تكون عندك الفلوس، mais الفلوس مهمة، ماشي مهماش، انما الانسان يحاول هذاك الشيء اللي عنده اللي متاح ليه يحمد الله ويشكر عليه. فهمتوني اخوتي العزاز؟ عرفتي بلا ما نتفلسف بزاف. المهم انا صارت حقكم الصحة ديالكم اخوتي. انا درت وجبة عاوتاني، نجي من الحصة هذه الثانية نطيب الغدا ديالي، ناكل عاوتاني عرفت واحد شوية، نضرب شي كاس القهوة، نمشي لل palestra، نمشي la salle وغادي نجي. خوتي سمحوا لنا تقول هذا كيفهم بالايطاليه، انا راه ما كنفهمش بزاف الايطالية. غير واحد الحاجة، انا كنحاول كل مرة نبقى نهضر بالايطاليه باش نتعود نهضر بالايطاليه باش نشد اللغة دغيا، ماشي كنبان على شي واحد ولا لا، خصني نتعود نهضر بالايطاليه. ما انا حكما انه انا في السكن هنا ساكن العرب بزاف، بقيت كل نهار نبقى نهضر مع العرب بالعربية ما غاديش نتعلم الايطالية. اش نديرو؟ هادشي اللي عطا الله، ونتمنى من الله يا ربي نتعلموا الايطالية. هذا فين ساكن انا، البيت فين ساكن اللي حاط هذاك البيكالات والتروتينات باش كنتحركوا، الطويبلات فين كناكلوا، ودير بلايصتي، ها الماريو ديالي والبلاصه ديالي، وهادشي اللي كاين اخوتي الحباب. اي واحد كيشوف هاد الفيديو هذا ربي يسهل عليكم كامل يا ربي. واحد الحاجة، انه اي واحد كيقول لك ما هاد القضية هادي كنشوفها انا بزاف في الفيديوهات، كيقول لك كاين شي بعض الناس، ماشي كلشي باش ما نعموش، ما غاديش نعمم على كلشي. كاين شي نوع ديال الناس كيقول لك اوروبا ما تستاهلش تجي ليها، ولا علاش جيتي لي فيها تماره. غنوضح واحد الحاجة، شي دابا تماره فيما مشيتي ما يمكنش، اللهم ضرب تماره وفلوس في جيبك ما تساعد حتى شي واحد وما تخاف على حتى شي واحد، ولا تبقى يعني دائما مد يدك لبنادم وساعي الله، تسعى وتسعى بنادم، سعى الله مد يدك الله، ما تسعى حتى شي واحد. هنا في الغربة انت راه حتى واحد ما يعقل عليك، كون معك واضح، اقسم بالله اللهم كنتي capable كتعري على كتافك وتخدم على راسك، والله لا عقل عليك شي واحد. راه بنادم ماشي ديما يبقى يعطيك، ماشي ديما يعطينا 20 اورو 30 ديما تبقى تسعى، لا صح. راه حنا كنا في بلادنا والخدمة كنضربوا تماره والثمن قليل. هاد البلاد ديال تستاهل ضرب ليها تماره. انا والله ما نخدم 8 سوايع فيها تماره ونجي ندوش ونتكى بحالي وبالي مرتاح، فلوس الحلال، يعني عارف راسي نتخلص وما نسعى حتى شي واحد، ولا نبقى انا برا نسعى من هذا مرة نجقر هذا، هادشي ما صالحش. اوروبا فيها ما يدار، لو كنت انت ما كتخدمش واحد اخر باغي يخدم. هاد الهضرة هادي راه واحد اخر مسكين دابا راه انت ولا انت اللي كتشوفي فيا راه تجبر شي واحد مريح في قهوة كيقول تجبرو كيطلع في فيسبوك ولا انستغرام ولا تيك توك كيشوف فيديوهات الغربة كيقول يا ربي تاني يجي هاد النهار هذا نوصل للغربه. كاين بنادم الحلم ديالو غير وصل، ملي كتوصل انت لهنايا كتولي الهضرة ديال حقا لا ما كاين ما يدار، ولا هضره خاوية صاحبي، ما كاين ما يدار، رجع بحالك انت وخلي واحد اخر يطلع بلاصتك. هذه الهضرة اللي كاينه، ما كاين ما يدار، عفوا ما كاين ما يدار، اهبط انت وخلي واحد اخر يطلع بلاصتك. وصلتي لهنا حمد الله وشكر. ما نكذبش عليكم اخوتي، اقسم بالله علي العظيم الا بعض المرة كون غادي في المدينة كنقول واش انا لا في الطاليان ولا لا. اللهم لك الحمد، الحمد لله، هذا فضل ربي وفضل دعوي الوالدين، حنا وصلنا هنايا ونحمد الله وشكره وصابر على رزقي، وما نتشكاش نقول لك ما كاينش الخدمة ولا الارض ما فيها ما يدار. باغي تطلع دير شي حاجة قانونية توكل على الله، راه كاين ما يدار، الله يسهل على الجميع يا ربي. المهم اخوتي الفيديو هذا يعني بغيت نشارك معكم يعني شنو كليتو هذه، واحد العصير في خاطركم، ونتمنى من الله يا ربي التوفيق للجميع والله يسهل عليكم كاملين يا ربي. وحاجه واحدة كنأكد عليها، ما تقنطوش، اقسم بالله علي العظيم ما تقنطش ما تقنطش ما تقنطش، حيتاش الدنيا هي هكا دايرة. كيجي شي فترات باش نشرح لك دابا، شي فترات تكون مزيان، فترات تكون يعني حزين، فترات ربي غادي رفعك، هكا الحياة. راه ما يمكنش تكون دائما مزيان وما يمكنش تكون دائما خايب، هكا الحياة، مرة فرح مرة حزن. خصك انت تعرف تتصرف، يعني في وقيته الشدة خصك تعرف تشد، تصرف عفوا. قناتي وادي صلي، استغفر الله، تذكر الله. انا الحاجة الوحيدة اللي انا كنرتاح فيها بزاف كون عندي شي مشكل ولا شي هم كنصلي. الصلاة، شوف شنو كدير اي حاجة في حياتك ما عندي فيك تدخلها، المهم صلي، اي حاجة درتيها صلي، صلي، كدير اي حاجة صلي، الصلاة ديالك ما تخلاش عليها. الصلاة هي الحل ديال اي مشكلة عندك، والله يسهل على الجميع يا ربي. نتمنى الله التوفيق ويسهل عليك ويسهل على الجميع يا ربي. نشوفكم في فيديو واحد اخر. ما تنساوش تشتركوا في القناة ديالي، تفعلوا داك الجرس وخليوا شي تعليق زوين بحالكم، وانا التشجيعات ديالكم راه غادي نستمر. نشوفكم في فيديو واحد اخر وموضوع اخر، نصيحة اخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.